اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أم الأئمة الطاهرين. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا أم المؤمنات. السلام عليك يا خالصة المخلصات. السلام عليك يا سيدة الحرم وملكة البطحاء. السلام عليك يا أول ما صدقت رسول الله من النساء. السلام عليك يا من وفت بالعبودية حق الوفاء وأسلمت نفسها وأنفقت مالها لسيد الأنبياء. السلام عليك يا قرينة حبيب إله السماء المزوجة بخلاصة الأصفياء يا ابنة إبراهيم الخليل. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ إليها السلام من الله الجليل. السلام عليك يا حافظة دين الله. السلام عليك يا ناصرة رسول الله. السلام عليك يا من تولى دفنها رسول الله واستودعها إلى رحمة الله. أشهد أنك حبيبة الله وخيرة أمته، وأن الله جعلك في مستقر رحمته في قصر من الياقوت والعقان في أعلى منازل الجنان. صلى الله عليك ورحمة الله وبركاته.